يا الرئيس علاش فيق، وين راك رايح على راسك؟ نقرو عليك النساء باش راك تبكي عليها. ما تقوليش مسحور، غير فوتها وقيسها من بالك. ما كان لا سحر لا والو، قلبك يبغيها. ياك عارفها خلاطة، عرفت شحال قبلك، حمارة الدولة اللي جاي يركب فيها. طاميلتك من الكبار وانت طيحت بناسك، حكايتك الناس كامل سمعت بيها. باباك المرحوم فحل ماهوش بحالك، ولو مازالوا في الحياة تسميتك من الكارطة يمحيها. يا الرئيس فيك، علاش راك طايح على راسك؟ كيفاش اللي قاسوها الرجال انت تديها؟ تعادي في الرجال اللي ضربت على صلاحك، ورجعت تقول الغيورين حسدوني فيها. كانها مرا صح تكون فحلة وتحكي لك، قول لها تحكي لك على الشوادة اللي يلعبوا بيها. يا الغافل، يا الغافل، علاش راك تطيح بقدرك؟ ياك الغربال محال باش يقدر الشمس يغطيها. غدوة دور الدنيا، غدوة دور الدنيا وتبقى وحدك، وغير الغلطان اللي نولف عيربيها. لو كان باش تدوم راهي دامت اللي قبلك، راهي معاه اللي بربع كيات في يدها كاويها. كان ما شفتش يجي نهار وتشوف بعينك، ويومها تتفكر وصيتي اللي راك اليوم ناسيها. انا contre على نسا الخلاطات اللي عرفت الزوج عندي طحان. الاول زها وخلى ذكريات، والزوج ما عليه غير يلبس حجار النسوان. كلامي نقولو كيما جات جات، كلامي نقولو كيما جات جات. هذا هو الصح ونعطيك البرهان. انا والله ما نكره البنات قد ما نكره اللي طحان وفرحان. انا نحب المرأة اللي عندها اصل، كي تعرف راجل تبقى معاه حتى للموت. ما نحبش المرأة اللي تبيع الراجل، ما جايش باش مرأة على ظهر الراجل تفوت. شفت وجربت، شفت وجربت ومانيش غافل، وبلا صنارة نعرف نصيد الحوت. الراجل باش يكون راجل يا الرايس ماشي سهل. الراجل لازم ما يسمحش في قدره والو بالموت، والو بالموت. الخالي دارو واش قال؟ علاش هذا البكا خويا؟ واش اللي بيك؟ علاش صاحبي راك تغبن في روحك؟ المرا كي تبكي لك، المرا كي تبكي لها تضحك عليك. المرا ما تبغيش اللي يبكي ويحلل كيفك. كونك راجل ورمي اللي يرميك، وما كاش اللي تبيعك بالرخيص كي تغلي شانك. وبالك المرا تشوف الدموع في عينيك. عيب باش تبكي على اللي ما تسواش قدرك، وكان بغيت تبكي بكي على اللي تبغيك، وماشي عيب كان بكيت على اللي بكات على جالك. انا عقليتي هاك، انا عقليتي اللي خلتني نخليها، والله ما طيح دمعتي على اللي ما تبغينيش، واللي بغات تبيعني قبل ما تبيعني نشريها، وندير راي وحتى واحد بهم على باليش. انا الحمامة اللي في قلبي مربيها، عمري ما نخليها باش تربي الريش. المرأة غير يبداو يطوالوا جنحيها، تنكر الخير، تنكر الخير، وهذه كاع فيها ما تغلبونيش. المرأة تبغي اللي يدير الشر فيها. انا درت الخير يا الرايس، والخير في النساء ما خرجنيش. اللي خلاتك عندها حق باش تخليك، اللي طلق الجام لازم عودو يهرب له. ولو كان سمعت له وصيتي زمان كي كنت نوصيك، ما توصلتش لوين النوايا اليوم وصلوا. تبعت قلبك، تبعت قلبك، شوف قلبك وين يديك. يندم جميع من تبع القلب وخلى عقله. ولو صرا لك ما صرا لي تنسى اللي بيك، اللي صرا لهم ما صرا لي المساكين راهم هبلوا هاملين وحنان عليها وعليك. ويحيوا الرجال اللي مرضوش باش في الحب ينذلوا. اعرف باللي باش خلاتك العيب راهو فيك. انا خبرت زمان وخبرتك وقلت لك واش النساء يستاهلوا. نشفى الزمان.